السلام عليكم. الله يرضي عليكم غنصحح كاع لي زيكزارسيس اللي درنا في هاد لا سيمين وغنخليهم لكم في لا ديسكريبسيون باش الا تمسحوا لكم من الواتساب. ليكزارسيس 1 باقي عندكم المشكل في لا ترانسلاسيون وحتى في لا جوستيفيكاسيون ديال لي كيسيون. ليكزارسيس 1 ا بي سي 3 بوين نون اليني، يعني كناخذهم ما يكونوش في نفس لا دوات في نفس المستقيم. construire M l'image de A par la translation qui transforme B en C. أول حاجة transforme B en C. الله يرضي عليكم ملي كتلقاو ليكريتور هكا راه غير هادي الا مبغاش يكتب لك ديك لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم بي اون سي كنديرو غير هاد الرمز هذا، راه كيعني بلي كتحول بي لسي. بي اون سي يعني غادي هكا ياك، بلا ما نرسم لي فيكتور، ما نحتاجش كاع نرسم لي فيكتور. اشنو بغيت ليماج دو ا كيما بي غادا لسي ا غتمشي عند ليماج ديالها يكونوا باراليل لو ميم سونس لا ميم ديستونس. كنهز لو كومبا بحال الا غندير ان باراليلوغرام، وفي اخر المطاف راه سي تان باراليلوغرام. كنعبر هنا كنجي ندير هنا، ولكن خصني نعرف بعدا اللي فين غادي تكون، ماشي غير نهز البركه ونبدا ندير ليا عارفها غتكون هنا حيت غادا هكا. كنجي نعبر هاد لا ديستونس هادي وكنحط دونك هنا غادي يكون لو بوين ام ليماج دو ا. وهنا كنبدا نلعب بلي كيسيون ملي كنسمع ام غادي غير نكتب واخا نحتاجها ولا ما نحتاجهاش. ام l'image de A par la translation qui transforme B en C. ما نكتبش نكتب الفراز اش كيعني هذا. دونك AM égale à BC، هذه أول حاجة نعرفها. وملي كنقولوا AM égale à BC يعني لو كوادريلاتير كيكون باراليلوغرام. هادشي غير كنكتبو باش مزيان نتعلم. La question 2, construire E l'image de C par la translation qui transforme A en B. A en B. اشنو بغيت ليماج ديال سي مزيان. A B غادي هاك حتى سي مع ليماج ديالها خصها تمشي هاك. إذا كنمشي عاوتاني نعبر هاد لا ديستونس A B كنجي نحط في سي هنايا، كنجي نعبر عاوتاني سي بي وكنحط هنا. إلا ما كملوش ليا يعني خصني نعاود نرسم هذا باش نكمل القوس. دونك هذا هو لو بوين او ليماج دو سي. ملي كنقولوا عاوتاني او ليماج دو سي par la translation A B qui transforme en B يعني CE كتساوي AB. donc CE égale à AB. هادشي غير بغيت نكشفو لكم، اما لا كونستركسيون ما طالبينش لينا هادشي. La question 3. Montrer que ABEC est un parallélogramme. ABEC est un parallélogramme. فين هو الجواب؟ هو هذا. غنحيد هادي وهذا هو الجواب. حيت قبل ما نبدا نكتب ملي او ليماج دو سي بار لا ترانسلاسيون ا بي يعني سي او كتساوي ا بي، وملي كيكونوا دو فيكتور ايغو لو كوادريلاتير كيكون باراليلوغرام. ما كنحتاجش مازال، انا ما محتاجش مازال نعرف هادو كيفاش دايرين. هادو كافيني ا بي كتساوي سي او يعني لو كوادريلاتير يكون باراليلوغرام. دونك سي او ايغال ا بي alors ABEC est un parallélogramme. وهكذا كنكون جاوبت على لا كيسيون. يعني خصنا غير هادشي ندير بزاف ديال لي زيكزارسيس وغنفهمو مزيان. بعدا سي ان باراليلوغرام. غنمشي ليكزارسيس 2. قال لك سوا ا بي سي ان تريونغل كونستروير ام تيل كو ا ام ايغال ا بي سي. ا ام ايغال ا بي سي يعني يكونوا باراليل la le même sens, la même distance. AM égale à BC. فين هي BC؟ هاي AM خصها تمشي هاك، يعني غير قبل ما نبدا نرسم خاصهم يكونوا في لا ديريكسيون. الا درتي ام هنا راه خطا، حيت كتولي انت غادي من AM و BC غادا هاك، يعني كيكونوا ما كيكونش عندهم لو ميم سونس. اذا غنهز عاوتاني لو كومبا وغادي ندير لو باراليلوغرام حيت كيعني انه باراليلوغرام. AM كندير قوس هنا كنجي نعبر بي ا نجي ندير هنا اخ. دونك هادي هي لو بوين ام هي هادي.
La question 2. Construire n tel que AN égale à CB. شوفوا دابا شنو غتبدل. وشوفوا AM égale à BC. ودابا AN égale à CB. كاين اللي كيصح لي فيكتور لي ديستونس بحال الا قلنا بي سي بحال سي بي، ولكن لي فيكتور لا، بي سي غادا هكا، سي بي غادا لهاد الجهه، يعني لو سونس مختلف. دونك قالوا لينا ا ان ايكال سي بي، يعني سي بي غادا هاك حتى ا ان خصها تمشي هاك. دونك لا ميم شوز عاوتاني، جو برون ان كومبا، كنجي نعبر عاوتاني هنايا، كنجي نعبر عاوتاني هاد لا ديستونس، ونجي نحط هنايا هذا هو لو بوان ان. مزيان. قال لك montrer que A est le milieu de MN. الله يرضي عليكم ما نبقاوش نكتبوا نامبورط كيل شوز، ما نبقاوش غير نكتبوا. باش يكون A milieu de MN خاص يكون AM كتساوي NA بلي فيكتور. باش تكون عندي هنا AB هنا M تكون ان ميليو، خص لو فيكتور AM يكون كيساوي MB. في لو سونس نحترم حتى لو سونس، حتى الا قلت ام كتساوي بي ام راه خطا، خاص يكون لو ميم سونس. اولا نقول بي ام كتساوي ام ا. اذا هنايا منين غنجيب هادشي؟ كنبدا عاوتاني نشوف لا كيسيون الاولى ام كتساوي بي سي، وفي لا كيسيون الثانيه ان كتساوي سي بي. يعني نقلب وحده فيهم. اش غنقلب؟ نقلب هذه باش تولي سي بي، اولا نقلب هذه باش تولي بي سي. اذا ام كتساوي بي سي و ان ا كتساوي بي سي، يعني دازو من هنا، يعني هادو غيكونوا متساويين بجوجهم كيساوي واحد لو فيكتور، يعني بيناتهم غيكونوا متساويين. دونك اش كنكتب؟ اون غنسميو هادي ان اي لا كيسيون الثانيه ان ايكال سي بي. مازال ما غنقولش متساويين حيت هادي بي سي وهادي سي بي. نقول دونك نقلب هادي ونقلب هادي، عندي الحق نقول ان ا كتساوي بي سي ونسمي هادي دو. دونك بجوجهم كيعطوني دابا بي سي، يعني ا ام و ان ا غيكونوا متساويين. دابخي 1 et 2 on déduit que AM égale à NA. AM égale à NA. صافي مزيان، يعني AM كتساوي NA. دونك A غيكون alors A est le milieu de MN. انا كنكون جاوبت على لا كيسيون. وغنمشي ليكزارسيس ديال لو ميركودي اللي هو اليوم. ليكزارسيس ديال اليوم فيه لا سيميتري سونطرال، يعني ديال بروميير اني كوليج، ولكن خص ديما هادشي نبقاو عاقلين عليه. راه ماشي تحط لي بحال لا كيسيون نبقى نشوف ونقول ما قريتش، راه قريناه في بروميير اني. دي سيميتريك دو بي بارابور ا سي. ملي كنقول بارابور ا سي يعني سي هو لو سونتر دو سيميتري. ملي كنقول بلي ا و بي سون سيميتريك بارابور ا سي يعني سي خص تكون ميليو دو ا بي، النص ديال الطريق. دونك دي سيميتريك دو بي بارابور ا سي يعني خص سي تكون ميليو دو بي دي. باش ما نتلفش، كاين اللي كيدير هنا كيسحبوا بي ميليو، ولكن راه دي و بي سون سيميتريك، يعني داركم والمدرسه سيميتريك، انت خصك تكون واقف في النص ديال الطريق. يعني هنا السي غنعبر، اذا بي سي ونعبر لا ميم ديستونس، ولكن هنا خص ضروري من المسطره من لا ريغل باش كنقاد لا دغوات، باش نعرف فين غنحط لو بوين. اذا كنشد على هادي دونك هنا غادي يكون لو بوين دي، هذا هو لو بوين دي. E symétrique de A par rapport à C، يعني عاوتاني E هو A par rapport à C، يعني C خص تكون ميليو دو A E. دونك ها هنا ها النص ديال الطريق، يعني E غتكون لتحت. كنجي نعبر عاوتاني بين A و C ونجي ندير قوس لتحت، كنهز عاوتاني لا ريغل دونك هذه هي لو بوين او، هي هادي
Donc F l'image de A par la translation. On a la translation. La translation qui transforme B en D. فين هي B en D؟ يعني B en D هي هادي. A F l'image de A. يعني كيما B غادا ل D A غيمشي عند l'image ديالو. دونك هنا كنظن هنايا شويه لو كومبا عندي انا صغير. دونك هكا غندير وغادي ندير هنايا واحد القوس. كنجي نعبر هنايا لا ديستونس تي ا ونجي نحط هنا. دونك هنا غادي تكون لو بوين اف. يعني كلشي سامبل، غير نضبط لي بروبريتي ديالي وراه غادي نجاوب. هنا غيكون لو بوين اف هو هذا. كيجي كيقول لك لا كيسيون 2 ديتيرميني لا ناتور دو ا بي او دي. ا بي او دي. عندي بزاف ديال الطرق باش نجاوب. نخدم بلي لو باراليلوغرام كيكون عنده لي ميليو لي دياغونال او لو ميم ميليو. يعني الا خديت هادو راه هما القطرين ديالو، وحيت او انا ديجا عرفت هادو سيميتريك. دي سيميتريك دو بي يعني سي ميليو، و او سيميتريك دو يعني سي ميليو. وملي كيتلاقاو القطرين في لو ميم ميليو كيكون ان باراليلوغرام. يعني ما نقدرش كاع بلا ما ندير كاع لي فيكتور هنايا، اولا نقول هذه السيميتريك ديال هذه. يعني كاين بزاف ديال الحوايج. دونك غنقول اون لا دوزيام باردون لا دوزيام كيسيون. غادي نقول اون كاين اللي كتقول لي لا ناتور كيقول لك باراليلوغرام كار صافي ديريكت. انا مازال كاع ما نقول باراليلوغرام. اون دي symétrique de P par rapport à C, donc c'est milieu de BD. هذه كنسميها la relation 1. Et E symétrique de A, E symétrique de A par rapport à C. Donc c'est milieu de AE. هادشي خصك شغل كتبلاني قبل ما تبدا تكتب. اما الا جيتي كتكتب هكا ما غتفهم والو. خصني نعرف واش غنكتب ونكتبو بالطريقه ديالي، ماشي ضروري دير هاد الطريقه بالضبط. المهم خص تقول بلي هادو عندهم ميم ميليو. d'après 1 et 2 d'après 1 et 2 ADEB est un parallélogramme. صافي انا كنجاوب على لا كيسيون. هنا لا كيسيون 3 لا ميم كيسيون. يعني قال لك ديتيرميني لا ناتور دو ا بي دي اف. ما يمكنش ليا نجاوب بهاد الطريقه هادي لانه ما مسلكانيش. اذا هنا غنحيد هادي حيت كل كيسيون كيفاش كنتعامل معاه. لا كيسيون 3 كنمشي نشوف بعدا شنو بغيت. ا بي دي اف كنديروها بيدي. ا بي دي اف. مزيان. هنا لا ترانسلاسيون كنتفكر بلي لا كيسيون اف لا كيسيون 1 شنو قلنا بلي اف ليماج دو ا بار لا ترانسلاسيون بي دي. يعني بي دي كتساوي ا او لي فيكتور. دونك سي ان باراليلوغرام. هادي سامبل. دونك كنقول اون اف l'image de A par la translation qui transforme. بلا ما نكتبوها غنديرو غير par la translation. يعني كترمزو لا translation qui transforme B en D يعني بي دي. دونك اش كيعني هذا؟ ان بي دي كتساوي ا اف. غير ردوا البال باش ما ديروش بي دي كتساوي اف ا. شوف الشكل بي دي كتساوي ا اف. الوغ هذا كافيني باش نقول بلي ا بي دي اف est un parallélogramme. صافي هكذا كنكون جاوبت على لا كيسيون. نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.